طبيعي زاير، اشرب طبيعي زاير. ويا هلا وكل هلا تنقر هلا هلا طبيعي طبيعي. سكته والله سكته. مشيني ما حكيت طبيعي زايد. وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير. نبيل يلا اخوي شلونك نبيل؟ ما ثاني جنك نبيل؟ بالنسبه للبقره وين احمد؟
بتروح مين الجنوب بتروح
زايد أشرفي أهلا وسهلا. يا